السلام عليكم. في هذا الفيديو الجديد راح نهضروا على افضل طريقه باش تشري les comptes تاع Netflix ولا Spotify ولا Amazon Prime ولا اي حاجة انت مستحقها، حتى Google Play، اي حاجه، شاهد VIP، بزاف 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 اشتراكات ومع الضمان وكل شيء، وبافضل طريقه وبلا مشاكل هذوك تاع الفيسبوك وديك الناس تهضر مع الناس، ممكن واحد يكون مضمون ممكن، لكن بزاف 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 ناس راهم يتسرقوا. وزيد على كل هذا الشيء الناس ما تبيع لك les comptes كاملين. مثلا اذا انا شريت compte تاع Netflix ولا شريت compte تاع Spotify ولا شاهد VIP ولا اي اشتراك في التلفزيون، PC، تليفون، يكون كريا برك، يعني تشري compte يكون يعني عبارة عن كريا برك، تدي profil، يكري لك profil ولا كاش حاجة وخلاص، من بعد قادر يغلق عليك ال profil في اي وقت، له بالايميل تاعك ولا بال mot de passe تاعك. دروك في هذا الفيديو جيت نشرح لكم وسيلة افضل، وسيلة مباشرة بدون محادثات، بلا تعب، بلا حاجة، وسيلة موثوقة 100% وموثقة من وسطاء الدفع في الجزائر، يعني ما تخاف لا على دراهمك ولا على الضمان ولا حتى حاجة. برك تتبع معايا هذا الفيديو مليح، ونصيحة من عندي، تابع هذا الفيديو ولا تنشره مع اصحابك، تكسب فيه اجر ان شاء الله، على جال كاين بزاف ناس راهم يتسرقوا، ناس راهم يسرقوا بمليون، 2 ملايين، 3 واكثر، يعني ممكن ما تلقاش عندهم حتى اثر في الفيسبوك وفي وديك نيس وحتى في الانستغرام الى اخره. اذا حبيت من دروك تضمن روحك وتضمن دراهمك وتضمن الاشتراك تاعك تاع Netflix مثلا، تبع معايا هذا الفيديو حتى الاخر. اول حاجة راح نخلي لكم الرابط تاع هذا الموقع اللي فيه متاجر ومنتجات وكل شيء. اول حاجة راح تدخل ال site اللي راح تلقاه في الوصف تاع هذا الفيديو ولا في اول تعليق مثبت. اذا حبيت تكتب direct ria.beo، حوس عليه في جوجل ولا تلقاه في الوصف تاع هذا الفيديو. غير كيما تدخل لهذا الموقع تضغط على تسجيل دخول، تبغي تسجل بال compte تاعك تاع Discord ولا بجوجل؟ جوجل حاجة سهلة بزاف، بصح انا عندي compte Discord. تحب تسجل بجوجل، اغلبية الناس عندهم les comptes Google، ما كاش فرق، يعني تسجل ب compte Google ولا Discord ما كان حتى فرق. انا راح نسجل ب Discord، وانت اذا حبيت تسجل ب compte تاع جوجل تاعك اللي هو بالايميل تاعك وكل شيء، ما كاش مشكله. هذا هو ال site. غير كيما تدخل هذا ال site راح تلقى الرصيد تاعك zéro. كيفاش نشحنوا الرصيد وكيفاش من بعد نشرو منتجات كيما Netflix وكل شيء؟ اصبروا علينا. اول حاجة نربطوا هذا ال compte مع الايميل تاعنا، الايميل نفسه، هذا الايميل هو نفسه اللي راح من بعد تشحن به، هو نفسه الايميل اللي من بعد راح تستعمله باش توصلك les comptes تاع Netflix ولا Spotify ولا شاهد ولا امازون ولا اي حاجة ولا اي منتج راك حاب تشريه. يعني هذا الايميل مهم، لازم تتفكره دائما. تروح لهذه القائمه، تروح على ايميل وتحط البريد الالكتروني تاعك. راح نحط هذا الايميل، وهذا الايميل لازم تتفكروا، لازم دير ربط. لقد ارسلنا رابط تحقق على البريد الالكتروني. ادخل لهنا، راح تدخل لل Gmail وتلقاه وصلك هنا. اذا ما لقيتهش وصلك في البريد الوارد، ادخل لهنا ادخل على الرسائل الغير مرغوب فيها، ممكن يكون لحقك هنا. اذا ما لحقكش في البريد الوارد كما لحقني انا، ممكن يكون لحقك في الرسائل الغير مرغوب فيها، انت تأكد مليح. ندخلوا لهنا activer account، وهنا خلاص تاكتيفا ال compte تاعي وكل شيء. الخطوة الاولى ها هي مرت بكل سهولة، يعني ما فيها لا تعقيدات ولا والو. نروحوا الخطوة الثانية، هي نشحنوا الرصيد. كيفاش نشحنوا الرصيد تاعنا في هذا الموقع؟ حاجة سهلة خلاص. اول حاجة تروح لهذه القائمة، انزل تحت، خلاص انزل تحت وشو اضغط هنا على شحن رصيد المحفظة. باش تشحن الرصيد هذه روح على شحن رصيد المحفظة، ادخل لهنا. هنا تلقى كل 200 من هذه العملة تاع هذا الموقع تاع ريا هي 22,000، يعني 220 دينار. 10 من الكمية تاع 200 يعني تقريبا 2000 من هذه العملة، يعني تقريبا 2200 دينار جزائري. مثلا واحد كمية، وهنا تقدر تحدد الكمية اللي راك حابة، واحد يعني الكمية هذه 200. من هذه العملة هي 22,000، يعني 220 دينار. والدفع هنا بالبطاقة الذهبية ولا CIB. على بالي تقريبا ما كانش اللي ما عندوش بطاقة ذهبية ولا CIB، اللي عنده اصلا بريدي موب يكون اصلا يكون عنده بطاقة ذهبية من قبل، يعني حاجة سهلة خلاص. مثلا انا راح نشحن 18,700 دينار، يعني 1,870,000. على هنا راح نشحنها على جال كاين منتجات اخرين راح نشريهم من بعد، ولكن انت اشحن اللي تحب على حساب المنتج اللي انت راك حابه. فانا اختاريت الكمية خلاص. نروح للبريد الالكتروني، تكتب البريد الالكتروني تاعك، اسم الكامير، رقم الهاتف، البلد الجزائر باينه، الولاية، العنوان. وهادو الولاية والعنوان يعني ماشي شرط، يعني قادر تكتبهم قادر ما تكتبهمش. وطريقه الدفع، خير طريقة الدفع البطاقة الذهبية ولا CIB، وتضغط هنا على أوافق على شروط الاستخدام، وتضغط على دفع وتخلص، وتقارع من 5 دقائق حتى نص ساعة باش يلحقك الرصيد في المحفظة تاعك. ممكن أقل من 5 دقائق، يعني فقط مراجعة خفيفة. أنا راح نشري رصيد ونعاود نرجع لكم. يعني normalement خلاص لحقني الرصيد تاعي، قارعت برك تقريبا 7 دقائق لحقني. يعني كل واحد كيفه، يعني اذا شريت مثلا في الاوقات تاع النهار، يعني من 8 تاع الصباح حتى 1 تاع الليل، ممكن يلحقك بين 5 دقائق حتى 10 دقائق. اذا في الاوقات بين، يعني على حسب. صح، دروك واش راح دير؟ تعاود تروح لهذه القائمة، تروح للمتاجر، ولا نحط لكم الرابط تاع المتجر في الوصف تاع هذا الفيديو. تنزل تحت خلاص، تروح لهذا المتجر. هذا المتجر راهو متجر معروف بزاف في هذا الموقع، راهو يبيع les comptes والاشتراكات وحتى les cartes Google Play. هنا اكثر من 3212 متابع، يعني هذا من تقريبا ال top 5 في هذا الموقع. تقدر مثلا هنا دير مشاركة، تقدر تبلغ على المتجر اذا كش ما صارت لك مشكلة، ولكن انا شخصيا ما صارت لي حتى مشكلة مع هذا المتجر، وبزاف صحابي شراو عليه، ما تصرا حتى مشكلة. وهنا تقدر تقيم المتجر بعد ما تشري، يعني مثلا تقيمه من نجمة حتى ل5 نجومة، وما شاء الله هنا راكم شايفين 5 نجومة، يعني الأغلبية ولا نقدر نقولوا الكل اللي راهم يشروا على هذا المتجر راهم مقيمينه ب5 نجومة. دروك مثال، أنا حاب نشري compte تاع نتفليكس، وهذا compte مثلا نتفليكس 3 شهور ب1800 من هذه العملة. أنا راني déjà شاحن 17,000 من هذه العملة، يعني 1800 ما كان والو. نضغط على buy هنايا، نضغط OK، normalement راح يلحقني ال compte والمعلومات التغيير في البريد الالكتروني تاعي. ندخل البريد الالكتروني، راهو لحقني الايميل او لحقني الايميل وال mot de passe. ما على بالكمش بهذه الامور، ما على باليش. وهنا راهو عاطي لك جميع المعلومات، كيفاش تبدل ال mot de passe، كيفاش تبدل البريد الالكتروني، يعني compte كامل ليك. يعني بعد ما تتبع هادو الخطوات، راهو الايميل راح يكون ال compte بالايميل تاعك وال mot de passe تاعك، حاجة سهلة خلاص وحاجه مضمونه. راح نسيي قدامكم، اني ندي هذا الايميل نحطه هنا في نتفليكس، ندي هنا ال mot de passe، راهو دخلني لل compte، يعني compte راهو يمشي وحاجة مليحة خلاص. ونفس الشيء مع باقي المنتجات، يعطيك compte direct ويشرح لك كيفاش تبدل mot de passe، الايميل، وحتى عندهم دعم فني باش اذا لا قدر الله صارت لك مشكلة ولا، عندهم دعم فني موجود 24 ساعة على 24 ساعة، منا تقدر تتواصل معاهم. ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو. هذه افضل واضمن طريقة باش تحمي روحك من عملية النصب اللي راهي تصرى، وتشري منتج حقك direct بلا ما تعب روحك في انك تحوس على صفحات ولا تجار تشري عليهم، والاغلبية يكروا لك ماشي يبيعوا لك compte كامل، يعني مشاكل قد الارض. ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.